السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديالنا ديال الرياضيات بالنسبة لبروميير بكالوريا بالنسبة لمادة اللوجيك على الموقع www.exomaro.com. اليوم غنشوفو لو كونترابوزي. لو كونترابوزي سي سامبل، كتسهل علينا أننا نديمونطريو أي حاجة عطاها لنا البروف. صافي. ألوغ هذه ميثود من ديك لي ميثود اللي غنخدمو في التمارين في ليكزام. أول ميثود غنديرو هي لو كونترابوزي. الوغ كي كتكون عندنا واحد الاسيرسيون، واحد العبارة بي امبليكي، هاد بي امبليكي هي اللي كيقولك مونطريها الاستاذ، كيقولك ديمونطري ان بي امبليكي. صافي، واحد الاسيرسيون كتامبليكي واحد الاسيرسيون اخرى. صافي، انت بديتي من بي ياك وبقيتي خدام وما لقيتيش وقفتي. صافي، اشنو كدير هاد لو كونترابوزي كتسهل عليك. اشنو كدير بلاص انك تبدا من بي وتامبليكيها حتى توصل كي، كتبدا بكيو بار نون كيو، يعني نيغاسيون ديال كي اللي ماشي الدروس الاخرين. عارف نيغاسيون لاكس بحال هكا، بحال هكا تقريبا لاكس. نون كي راه درناه في البارتيات الفايتين يراجعوا. نون كي ولا كيو بار. صافي. اشنو كنديرو؟ بلاص اننا نمونطريو بي امبليكي كنمونطريو نون كي امبليك نون بي، يعني كنمونطريو كي بار امبليك بي بار. شي سامبل. هذه كتابه رياضيه كما كنشوفوا. بي امبليكي كتيكيفالي كيو بار امبليك بي بار، يعني بلاصه ما تمونطري ان بي امبليكي كتمونطري غير هذه. الا مونطريتي هذه صافي راه هذه صحيحه، ولا مونطريتي هذه راه هذه صحيحه، راه كتيكيفالي. صافي. الوغ ندير واحد الاكزومبل باش تفهموا مزيان. الوغ هاد الاكزومبل سي سامبل. الوغ شنو قالنا؟ ديمونطري كو سو ان او كاري اي بير. الوغ الا كان عندنا ان او كاري بير، الوغ فان ان اي بير افيك ان اي ان اونتيي ناتوريل. الوغ اشنو كيقولك انه كتبوها رياضيه باش تفهموا مزيان. كيقولك ان ان او كاري اي بير. الا كانت بير هذا كيعني انه امبليك، هذا كيعني انه ان حتى هي بير. اي بير. صافي. باش تبدا من هنا وتلقى هنايا صعيبه، امبوسيبل. يعني باش تبدا ان انها ان بير وتمونطري ان ان اي بير صعيبه. الوغ اش كنديرو هاد الكونترابوزي سي سامبل. اشنو كنمونطريو؟ بلاصه هادي كنمونطريو ان هادي بار. شكون هي ان اي بير؟ العكس ديالها شكون هي؟ النيغاسيون ديال ان اي بير، يعني ان اي ان بير. الا كانت ان فردي يعني ان بار شحال؟ شنو كيعني؟ زوجي. يعني العكس ديال فردي هو زوجي. صافي. يعني خاصنا نبينو انه ان اي بير خاصنا نديرو لها النيغاسيون ديالها هي ان اي ان بير. ان بير. سي حنا الكل اللي كنخدموها كيو بار. حنا درنا كيو بار امبليك. هذا كيعني ان او كاري. شكون هو النيغاسيون ديال بير؟ هي ان بير. اي ان بير. سي سامبل. هذه هي الفكره ديال الكونترابوزي. سي سامبل، يعني بلاصه اننا ما نمونطريو هذه كنحاولوا اننا نمونطريو هذه، وهذه سي سامبل كتخرج. صافي. الوغ اشنو كنعرفوا؟ ان اي ان بير. اذا كانت ان اي بير، اذا كانت بير هذا كيعني اذا كانت زوجيه. اش كيعني؟ كيعني ان ان كيساوي جوج في كا. صافي. حيث كا هذا اونتيي. اش كنعني باونتيي؟ يعني ان كا كينتمي لاش؟ اونسومبل زد، مجموعه زد اونتي. صافي. يعني كا اذا كانت كتنتمي لمجموعه زد فوا دو، يعني ان ان فانها بير، فانها زوجيه. اذا كانت ان امبير هذه كيعني ان شنو كتساوي لنا؟ جوج في كا، يعني ها بير بلوس وان كنزيدو لها واحد. هذا دابا عندنا زوجي. الا زدنا له واحد شحال كيعطينا؟ ثلاثة فردي. عندنا أربعة زوجي. الا زدنا له واحد خمسة فردي اكسيتيرا. صافي. نحيو هذا. الوغ غنبداو من هذه ان اي ان بير. يعني عندنا عندنا اشنو خاصنا نديرو حنا؟ عندنا ان اي ان بير. خاصنا نلقاو ان ان او كاري اي بير، اي ان بير حتى هي. صافي. الوغ غنبداو من هنا. قلنا ان ايكال دو كا بلس ان، يعني ان ان اي ان بير، يعني ان امبليك ان او كاري. شحال كتساوي ان او كاري؟ الا درنا هنا او كاري نديرو في هذه كامله او كاري، يعني جوج كا بلس وان او كاري. شحال كتساوي لنا؟ جوج
ك بلس 1 او كاري شحال كتساوي؟ كتساوي 4 ك او كاري، يعني هذا او كاري زائد جوج. كنطبقوا العلاقه اللي عندنا ا بلس بي، كل او كاري كيساوي ا او كاري زائد 2 ا بي زائد بي او كاري. صافي كنطبقوا هاد العلاقه، هذا هو ا وهذا هو بي، وكنديروا هاد الغولاسيون ديالي. صافي هاد ا هو حنا درنا له او كاري زائد 2 هاي جوج، جوج فوا ا في بي، يعني في هادي يعني في جوج في جوج شحال؟ 4 كا بلس 4 كا في واحد هي 4 كا بلس واحد او كاري شحال هو؟ واحد. سي بيان. الله نمشيو هادشي باش اننا نفهمو مزيان. حنا اش خاصنا نلقاو؟ هاد ان او كاري، ان او كاري، ان او كاري خاصنا نمونطريوها انها امبير، يعني خاصنا نلقاوها هاد ان او كاري اش كتساوي؟ كتساوي جوج كا، نسميوها كا با، كا بريم. صافي بلس 1، يعني كتكتب على هاد الشكل هذا. سي بيان. ها هو دابا عندنا بلس واحد، ها هو بلس واحد. خاصنا دابا هادشي كامل نعملوه بجوج. الا عملناه بجوج غنشوفو شنو غادي يخرج لنا. نعملوه بجوج، الوغ ها جوج شحال غتبقى لنا هنا؟ الا عملنا بجوج غتبقى لنا جوج كا او كاري بلس دو كا بلس واحد. سي بيان. هذا اللي عندنا كامل هنا، هذا كيساوي لنا كا بريم، وهذا ابارطونون ا زد، يعني انه اونتيي، يعني كا بريم كنسمي زد اونتي. علاش؟ لان كا راه قلنا انه اونتي. ها هو كا اي ان اونتي، راه قلنا هاي اونتي، يعني كا اي ان اونتي. الا كانت كا اونتي وضربناها في جوج يعني كتبقى اونتي، زدنا لها واحد اونتي اخر كيبقى اونتي، يعني هذه كامله راه اونتي. يعني ان او كاري كتكتب على شكل 2 فوا كا بريم بلس 1 افيك كا بريم. شحال كتساوي لنا كا بريم؟ كتساوي لنا 2 كا او كاري بلس جوج كا. صافي، حيث كا اي اونتي. نديرو ابارتمون سيس، حيث يعني كا فانها كتنتمي لزد. يعني الا كانت كا كتنتمي لزد يعني كا بريم اشنو هي كتنتمي لزد، يعني كا اي اونتي. يعني حنا مونطرينا، يعني اننا مونطرينا بدينا من هنا، مونطرينا ان من ان ايكال جوج كا بلس واحد، لقيناها انها كتامبليك ان ان او كاري كتساوي لنا دو كا بريم بلس واحد. سي بيان. افيك كا بريم و كا اي اونتي، يعني اننا ديمونطرينا لا نيغال لي عندنا هنا. حنا مونطرينا ان ان، الوغ كتبوها هنايا، الوغ ان اي امبير امبليك ان او كاري اي امبير. حنا مونطرينا الوغ باغ، كتبو هنايا باغ par la contraposée par كتبوها هنايا par contraposée on directement contraposée on a par le contraposé فإن n i n au carré i pair implique n i pair. احنا مونطريناها، هذه هي اللي بغينا نمونطريو. الوغ ندير واحد الريزومي بسيط. الوغ اشنو قالنا هو في التمرين؟ قالك ديمونستراسيون كو سو ان او كاري اي بير الوغ ان اي بير. صافي، حنا باش نبداو من ان او كاري اي بير ولقاوها ان انها بير صعيبه. صافي، اشنو درنا كونترابوزي، يعني مونطرينا بدينا من ان بار، يعني انها ان اي امبير امبليك ان او كاري اي امبير. صافي، بدينا من ان انها امبير وخاصنا نلقاو ان ان او كاري اي امبير. داكشي اللي درنا. قلنا ان قلنا ان انها امبير، يعني انها كتساوي جوج كا بلس ان. فهمنا داكشي. صافي، يعني انها غادي ضربناها في او كاري، يعني الاخر كنضربوه في او كاري كيبقى لنا الايكال بحال بحال. الوغ هذا ضربناه في او كاري، هذا طبقنا العلاقه متطابقه هما، خرجت لنا هذه او كاري كتساوي لنا هذه، يعني هذه كتساوي لنا ان او كاري. حاولنا ان نلقاو هذه الكتابه هذه
جوج كا بريم بلس ان باش نبينوها انها ان بير. اشنو كنديرو؟ عندنا بلس ان كنخليوها راه داكشي بغيناه بلس ان، كنحاولوا ان نلقاو نعملوا جوج باش نلقاو هاد كا بريم. عملنا هنا بجوج بقات لنا جوج كا او كاري بلس دو كا. هذا اللي الوسط خاصو يكون ابارتونون ا زد. حنا لقيناه انه كينتمي لزد. علاش؟ لان كا كنتمي لزد، وكا الا ضربتيها في جوج كتبقى كنتمي لزد. كا او كاري كتبقى كنتمي لزد. كا او كاري ضربتيها في جوج كتبقى كنتمي لزد. وجوج او كاري جوج في كا او كاري زائد جوج كا كتبقى كنتمي لزد، يعني كتبقى اونتي. يعني سميناها كا بريم. كا بريم يعني انها كتنتمي للزد. يعني لقينا الكتابه ديالنا هي ان او كاري كتساوي لنا جوج كا بريم بلس ان. افيك دائما نحطو كا بريم شحال كتساوي جوج كا او كاري بلس كان، وعندنا كا اونتي يعني ان كا بريم هذه كاملها اونتي. داكشي اللي قلنا دابا. دونك اشنو استنتجنا من هذا؟ بدينا من هنايا، بدينا من هذه ياك، بدينا من ان كتساوي لنا دو كا بلس ان، حنا بدينا منها امبليك وبقينا خدامين حتى لقينا هذا. ها هي صافي. يعني بدينا من ان كتساوي لنا جوج كا بلس ان امبليك ان او كاري كتساوي لنا جوج كا بريم بلس ان. وهذا كيعني ان هذا كيعني ان ان انها امبير، يعني كتكتب على الشكل امبليك ان او كاري انها امبير، يعني طبقات لنا باغ لا كونترابوزي، يعني ان ان او كاري اي بير اي ان اي امبير. الوغ تسالينا ليكزومبل الاكزرسيس ديالنا. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في كور